السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هاني؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير ان شاء الله. نهار جديد وفيديو جديد ان شاء الله باذن الله. نبداو كلامنا بالصلاة على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم استرنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض يا رب. نهار جديد إن شاء الله بإذن الله. اليوم البنات غنشارك معكم بزاف ديال الحوايج، واخا الفيديو غير قصير البنات ماشي طويل بزاف، ولكن غنشارك معكم شاركت معكم هاد الطويجين البنات درتو الراجلي، خليته باش يتغدى البنات. وهنا كنا مشينا عند اختي باش بتنا معاها ونقشنا بالليل البنات، درنا الحنة بالليل كما كتشوفوا. ما قدرت نصور مع البنات لان كان بنتي كتبكي ليا وكان الدار عامرة، فهمتوا، الناس برانيين يعني ما كنعرفهمش، يعني الا تجيني حشومه انني نهز التليفون، يعني غتجي حشومه بانك تصور قدامهم وهما كلشي اللي يطلعوا داك الشيء، غتجي حشومه. يعني كاين اللي غيسولك علاش لا تصوري، واحد يقول لك صافي ما بغيتش نصور البنات. صافي هنا البنات من بعد ما نقشت اختي هي الاولى، ولا تنقشنا حنا موراها، انا وواحد اختي ثاني نقشنا موراها. صافي البنات، صورت غير القطعة هذه حتى سالينا بالنقش نهائيا. وكنا باش نتعشاو البنات، وغير خطفت منها هاد اللقطة، هاد اللقطات هادو، صورتهم هكا خطفت منها. صافي البنات من بعد ما نقشنا، تعشينا ونعسنا. انا قلت لكم ما قدرتش نصور شي حاجة لان الناس برانيين وداك الشيء وما مولفهمش، يعني اللي جيت تصوير شوية صعيب. هنا البنات من بعد ما كانوا ذبحوا، لان انا ما حضرتش على الذبيحة البنات، كانوا ذبحوا بالنهار قبل اسبوع، وانا ما حضرتش الذبيحة لان كنت مازال في داري، كان ولدي كيقرا. مني مشيت لقيتهم ذبحوا. المهم البنات هنا كما كتشوفوا صورت لكم السطاح، طلعت غير ديك القطعة السطاح البنات، كانوا لي نصبوا اللحم، كانوا الدجاج نصبوه ولاو نصبوا اللحم، صورت غير ديك القطعة وصافي. من بعد البنات لا تشوفوا العشاء كما كتشوفوا هنا، العشاء راه داروا 3 طيور دجاج البنات، داروا 3 طيور دجاج. انا ما جلستش هكا، كان بنتي لا بكيلو داكشي، ما جلستش مع الناس. هنا البنات تدخلت بنتي هكا ناعسه في البيت داكشي، تمشاو الناس محالهم صافي، بقاو غير شي 4 ديال الناس هكايا صافي، هادشي اللي بقى صافي. عيت بقيت انايا، والمهم شي 4 ديال الناس هكا اللي بقاو هكايا صافي. تعشينا حنا، حطوا لنا 2 طيور ديال الدجاج البنات لان ما بين 4 ديال الناس وصافي. واللحم يا البنات وجا طياب بنين، جا بنين، جات التغميره زوينة البنات، جا الدجاج لذيذ وحتى اللحم جا زوين. وهذا هو الفيديو ديالي البنات، بغيت نشارك معكم هاد القطات هادوما. المهم الفيديو ماشي طويل، وهذا هو الفيديو ديالي البنات، نتمنى يعجبكم. يلا بسلامه عليكم وخليتكم على خير وبخير حتى فيديو اخر ان شاء الله الا بقى العمر طويل.